السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مشاهدينا الكرام، مشاهدين قناة الياسرجي، أهلا ومرحبا بكم. فضلا وليس أمرا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس، واضغط لنا لايك دعما لينا ليصل الفيديو لأكثر عدد من المشاهدين. بيتيفور بسكوت المنياوي، عنوانه فاقوس الشرقية، شارع مجمع الشرطة، برج العوضي للأطباء، 7 شارع علي مبارك. رقم التليفونات اهي ظاهرة قدامكم. نفتح العلبة اوريها لكم. منظر طبعا العلبة حاجة فخمة جدا، بسم الله ما شاء الله. عشان نفتح العلبة، بسم الله ما شاء الله. طبعا في حاجات، كلتها طبعا من العلبة، بسكوت وقرص بالسكر، بوتيفورات وغريبة، بسم الله ما شاء الله. شكل وطعم بسم الله ما شاء الله. كل سنة وانتم طيبين بقى بمناسبة، قرب حلول عيد الفطر المبارك. كل عام وانتم بخير، ربنا يجعله عيد سعيد عليكم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.